بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. هي تقول له انت تشخر برشا، وهو يقول لها ليه انت اللي تشخر، ويوصل بهم الامر للعرك، وبعض المرات الى اخطر من هذا، لا قدر الله الاطلاق. زعما علاش بعض الناس يشخروا برشا؟ فما ناس تشخر وناس ما تشخرش بالكل. زعما شكون يشخر اكثر، الرجال ولا النساء؟ تابع المقطع للاخر على خاطر فما مفاجأة في نهايته. في الحقيقة الرجال يشخروا أكثر شوية، والفرق هذا قاعد يضمحل بحكم قواعد الحياة الاجتماعية الحديثة. وتوا تفهموا أكثر الحكاية هذه وقت اللي نتحدثوا على أسباب الشخير، وإذا عرف السبب بطل العجب. وخلينا ندخلوا في الموضوع مباشرة ونقولوا اللي الشخير ينتج على صعوبات في حركة الهواء عبر المجاري الهوائية، يعني عبر مجاري التنفس. يحب يقول الشخير هو نتيجة صعوبات تحرك الهواء ذا في المجاري التنفسية وقت النوم. وأول سبب للشخير هو وضعية الرقبة الغير مريحة وقت النوم، وهذا يكون ناتج على المخدة اللي تكون يا واطية برشا يا عالية برشا، وهذا يخلي اعوجاج وانحراف في مجاري الهواء العليا اللي هي الأنف والحنجرة والهات وحتى الفم واللسان. السبب الثاني هو النوم على الظهر اللي ممكن يؤدي إلى رجوع اللسان إلى مؤخرة الفم ويسد المجاري الهوائية، وهذا أمر خطير. السبب الثالث بكل بساطة هو التعب المفرط. هنا نحكيه على التعب المفرط مش التعب اليومي العادي اللي ممكن يؤدي إلى انتفاخ الأنسجة الرخوة، يعني العضلات والجلد وما غير ذلك. وهنا نتحدث بطبيعة الحال على أنسجة الرقبة بما فيها اللسان. رقم 4 التدخين اللي يسبب التهابات مزمنة في المجاري الهوائية العليا، وكذلك زيادة في إفرازاتها مما يؤدي إلى تضييقها وحتى غلقها جزئيا أو كليا. رقم 5 الأشياء اللي ترخي العضلات. بطبيعة الحال نتحدث هنا على عضلات الرقبة والجهاز التنفسي العلوي، واللي منها أدوية كيف الباكلوفين اللي المعروف في تونس والأورفينادرين وغيرها. وفي الباب هذا لازم نذكر المشروبات الكحولية اللي هي كذلك ترخي العضلات من جهة، ومن جهة أخرى تزيد في الإفرازات. رقم 6 السمنة وما أدراك ما السمنة اللي تتسبب في تراكم الشحوم في ثنايا الأنسجة الرخوة لمجاري التنفس وتؤدي إلى تضييقها. وخليني نقول لكم اللي التنفس بالطريقة هذه يعني بصعوبة واللي تؤدي إلى شخير هو عادة تنفس غير كافي، وتكون نسبة إشباع الدم بالأكسجين يعني ساتوراسيون أون أكسجين اللي الناس الكل ولات تعرفها بعد الكوفيد تكون أقل من 90%، وهذا ينتج عليه هلوسة. نعم هلوسة، على خاطر نقص الأكسجين هذا يصيب كذلك الدماغ فيما يصيب من الأعضاء. نقولوا فلاني هلوس أو يهتري، يعني يقول كلام تقريبا غير مفهوم أو مفهوم جزئيا، والشخص هذا في اللحظة هذه ينجم يكون عنده يعني أحلام مزعجة، دي كوشمار، نايت ميرز باللغة الإنجليزية، وممكن تصيبه نوبة هلع في الحالة هذه. وبطبيعة الحال النوم متاعه ما يكونش مجزئ، يعني ما يكونش كافي، يقوم الصباح تعبان وكرايمه مكسرة. هذا إذا كتب له ربي باش يقوم ويحمده على النهار الجديد اللي أنعم عليه به. على خاطر هذا يؤدي كذلك لنقص تغذية عضلة القلب بالأكسجين، وفي بعض المرات تنجم الحالة هذه توصل إلى خذوا عندكم الصدمة نوبة قلبية، خاصة إذا كان الشخير ناتج عن حالة مرضية اسمها انقطاع التنفس النومي أو obstructive sleep apnea، وباللغة الفرنسوية syndrome d'apnée du sommeil. اللطف على الناس الكل. بعد ما فهمنا اللي الأمر خطير لازم نتحدث على الحلول والعلاجات.
وبطبيعة الحال الحلول والعلاجات مستوحاة من الأسباب. قبل كل شيء حاول تكون غرفة النوم فيها تهوئة كافية، وأول ما تبدأ حضر مخدة باهية، لا هي عالية ولا هي واطية ولا هي يابسة ولا هي سوفت برشا. ممكن نقولوا مخدة أورتوبيديك، وكان تسمع كلامي خليك من المخدة الأورتوبيديك، أعمل مخدة كيف ما حكيت لك عليها، لا هي واطية ولا هي عالية ولا هي يابسة ولا هي سوفت. رقم 2، بطبيعة الحال تفادى النوم على الظهر. رقم 3، تفادى التدخين والمشروبات الكحولية، هذه واضحة برشا. رقم 4، ما ناخذوش الأدوية اللي ترخي العضلات اللي تحدثنا عليها سابقا، وهذا لا يعني ما ناخذوهاش بالكل، لكن فقط قبل النوم. كذلك فما آلة تتسمى السيباب. الآلة هذه من شأنها أنها تراقب أنفاسك بنفس بالواحد، وانت راقد، وتزودك اوتوماتيكيا بالاكسجين وقت اللي بدنك ما يقدرش ياخذ كميه الاكسجين اللي يستحقها. يعني هي تفيق اللي الجسم نتاعك ما دخلتش كميه اكسجين كافيه، وهي تكمل لك الباقي زاد، مش تعطيك اكثر ولا تعطيك اقل، تكمل لك الباقي، تحسب هي. وهي الحقيقه حل طبي وحقيقي بالنسبه للناس اللي عندهم ما يسمى بانقطاع التنفس النومي، لكن رغم فعاليتها ماهيش براتيك برشا، والإنسان ياخو يعني وقت طويل شوية باش يتعود عليها، لكن إذا لزم الأمر لا مفر. من جهة أخرى فما حل أسهل من السيباب للحالات الخفيفة والمتوسطة من انقطاع التنفس النومي، وعيد الحالات الخفيفة والمتوسطة، وهي عبارة على قطعتين بلاستيك تلبسهم في سنيك قبل ما ترقد، وتتسمى بالعربية جبائر تقديم الفك السفلي، Mandibular Advancement Split، بالفرنساوية أورتيز دافونسي مانديبولير. يعني بالعربي باش تقدم الفك هذا تتحل من هنا المجاري الهوائية. والمفاجأة اللي وعدتكم بها هو الحل الأخير والأسهل على الإطلاق، اللي يتمثل في ثمرة التقدم المعلوماتي اللي نعيشوه في السنوات الأخيرة هذه، وهي حاجة سهلة وممكن تحلك مشكلة التشخير بطريقة حقيقية فعالة، وهي على شكل تطبيق على الهاتف الذكي، وممكن تلقاها إذا تكتب على البلاي ستور سنورينج مونيتور أو ديتكتور دو غونفلمون، وهي عبارة على تطبيق يتسمع على التنفس متاعك أثناء النوم، وإذا سمع الشخير يعني صعوبة في التنفس عنده هو، يعمل لك إشارة على شكل فيبراسيون أو صوت أو تصفيرة. وممكن أنك تجرب الطريقة هذه قبل حتى ما تهبط الابليكاسيون على تليفونك. راقب القرين متاعك عند النوم، ووقت اللي يبدأ في الشخير أنت فقط مثلا مسو أو أعمل صوت، أي صوت، لكن ما تناديش باسمه على خاطر هنا ممكن يفيق. تو تشوف انه مباشرة يتوقف على الشخير، ولكن بطبيعة الحال اذا باش تقعد انت تعمل في الحاجة هذه ليلة كاملة ما عملنا شيء. التليفون متاعك هو اللي يقعد يعس عليه، وإلا التليفون متاعه، ويقوم بالمهمة من غير ما يتعب ولا يكل، وهكا ترقد انت مرتاح، والشخص المصاب كذلك يتمتع بنوم أحسن. للتذكير هذه معلومات ونصائح طبية، لكن لا تغني على زيارة الطبيب متى استلزم الأمر. إن شاء الله نكون أفدنا. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.